حسب الإحصائيات الأخيرة فبرمنغهام اتصنفت تاني أكبر مدينة في المملكة المتحدة من حيث السكان ومن حيث المسلمين بعد لندن، فيبلغ عدد سكانها حوالي 2.6 مليون نسمة، منهم 300 ألف نسمة مسلمة بنسبة 21% من إجمالي عدد سكانها. 71% من السكان المسلمين في برمنغهام عايشين حوالين 7 أقسام من برمنغهام: سبارك هيل وسمول هيث وألم روك وسبرينغفيلد، أستون ولوزيلز وهانزورث وأردينغتون. لكن هم ليهم بعض الشوارع كده معروفة في برمنغهام بتبقى كلها مسلمين، يعني نسبة 90% منها مسلمين. وبالسلام يحلو الكلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهاردة بناء على طلب المشاهدين بنصور لكم من قلب كوفنتري رود ومن قلب تمركز المسلمين، زي ما وعدناكم في الفلوج اللي فات ان احنا هنصور لكم من ارخص الاماكن واكتر الاماكن اللي بيتواجدوا فيها المسلمين. فقبل ما نبدأ خلوكم معانا وما تنسوش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا بينا. هنختار 5 من المتفاعلين على الفلوج دوت، هندي لكل واحد $20 نبعتها له في اي مكان كان في العالم. في الفلوج ده ان شاء الله هنجاوب ليكم على كل الاسئله اللي اتسالت لنا على مواقع التواصل الاجتماعي وخاصه على قناه اليوتيوب من الناس اللي حابه تعرف اكتر عن برمنغهام، زي مثلا ايه الاماكن الرخيصه في برمنغهام وتكون قريبه من المتاجر الحلال ومن تمركز المسلمين. واحد تاني بيقول أنا عاوز أهم حاجة تكون المنطقة فيها مدارس إسلامية. واحد تاني برضو بيقول أهم حاجة المنطقة تكون فيها الجوامع. وواحدة بتقول إن أنا عاوز أسكن في منطقة يكون عدد المسلمين كتير وما أحسش فيها بغربة وما يكونش فيها عنصرية. إن شاء الله فلوج النهاردة هيجاوب لكم على جميع أسئلتكم ديت. ابقوا معنا ويلا بينا. على فكرة البيوت اللي احنا هنوريها لكم النهاردة هي دي مجرد أمثلة، يعني احنا جايبينها من الانترنت، لكن طبعا الواقع بيختلف، في الأغلى وفي الأرخص. خلاويس خلاويس لا لسه. على فكرة أنا اتفاجأت جدا وأنا بعمل البحث عن أرخص الأماكن في برمنغهام، مفاجأة غير عادية بجد. أنا وأمل اتفاجأنا جدا، خلوكم معانا للآخر عشان تعرفوها وأنتوا كمان هتتفاجئوا. الفلوج ده احنا عاملينه بناء على ريفيو من ناس احنا عشنا معاهم طول حياتنا في بريطانيا، وبناء على أبحاث أنا عملتها بقالي أسبوع وأنا بجهز فيها، وبناء على تحليلات من مواقع رسمية. فالموضوع مش سهل، الموضوع كبير جدا. خلوكم معانا ان شاء الله وانتوا هتنبسطوا وهتنبهروا. الفلوج ده انا جايب لكم فيه كل المعلومات اللي من بعديها انتوا مش هتحتاجوا تسألوا حد ولا تدوروا على اي حد، لكن اهم حاجة المفاجأة اللي انا لسه قلتها لكم من ورا الشجرة دي. خلوكم معانا للآخر ويلا بينا. اما بالنسبة للمواقع اللي احنا ممكن نتأجر فيها، دي آثار ليلة بونفاير. أرجع لموضوعي واللي هو إن أي أفضل المواقع اللي إحنا ممكن نتأجر فيها في المناطق الحلوة دي. عندنا موقعين، موقع زبلة والموقع الثاني اسمه موقع رايت مو. أنصح بيهم، والأفضل واحد ما يروحش عن طريق مواقع تانية، هم دول أفضل موقعين. طبعا عشان أعرف عدد المسلمين في كل منطقة بروح على موقع اسمه City Population، بختار منه الدولة، وطبعا بما ان بريطانيا كانت من اوروبا فبروح على اوروبا، ومن هناك بختار بريطانيا وبختار اسم المدينة اما من القائمة اللي تحت او من المدن الرئيسية اللي ظهر لنا فوق. بختار منها برمنغهام مثلا. طبعا الموقع ده فيه كل التحليلات والمعلومات عن اي مدينة، بس للعلم ان الموقع ده مش محدث، بس بيديكم معلومات قريبة جدا. على سبيل المثال برمنغهام عدد سكانها دلوقتي 2.5 مليون تقريبا، وهو هنا لسه كاتب 1.5. المهم
بدوس على علامة الدايرة اللي فيها النقاط، وهناك بلاقي معلومات كتيرة من ضمنها عدد المسلمين والعرب حتى في المدن. وعلى فكرة المناطق اللي هنتكلم عليها النهاردة مش محتاجة انكم تدوروا على عدد المسلمين فيها، لأنكم هتشوفوا ده بعينيكم لما تشرفونا هنا ان شاء الله. دلوقتي الساعة 9 الصبح ماشي في بارك، يعني بدري وبجو برد. لو لاحظتوا هتلاقي كل الناس اللي بتمشي هنا في البارك مسلمين. ما شفتش أجنبي في الشارع ده، شارع كوفنتري رود، من ساعة ما جيت من الصبح ودخلت البارك. كل اللي ماشيين فيه مسلمين، نساء محجبات ورجالة، باين عليهم ان هم وافدين. فيعني لو عاوزين افضل مكان في معنى المسلمين هو كوفنتري رود. افضل مكان تحسوا مش هتحسوا فيه بغربه بجد هو كوفنتري رود. المناطق اللي النهارده هنتكلم عليها هي ألم روك وكوفنتري رود وليدي بول رود وستراتفورد رود ولوزيلز. في مناطق كتيره هنتكلم عليها، لكن واحنا بنعمل سيرش بجد تفاجأنا. اكيد انتوا دلوقتي عايزين تعرفوا المفاجاه، بس ابدا انا مش هقول المفاجاه، ومش هقولها في الاخر عشان ما تجروش وتوصلوا للاخر عشان تعرفوا المفاجاه. انا هقولها في السر كده، في السر. طبعا في بحثي عن البيوت هعمل اقصى شيء 1000 جنيه في الشهر لبيت غرفتين، وده المفروض اقصى شيء. يلا بينا، خليني اخدكم جولة في البيوت، وهتكون اول منطقة ندور فيها هي منطقة سمول هيث اللي فيها شارع كوفنتري رود. لما تدخل الشارع ده مستحيل تصدق انك في بريطانيا. وطبعا هروح على موقع رايت موف واختار رينت واكتب اسم المنطقة اللي حابب اسكن فيها. هنقول سمول هيث. طبعا بختار انه يدور لنا في المنطقة دي بس، وبحط اقصى سعر ممكن ادفعه وعدد الغرف. في اختيارات كتير جدا في الموقع ده، مش وقته اني ادخل فيها، بس لو حابين شرح مفصل لاستخدام الموقع ومواقع تانية يا ريت تكتبولي في التعليقات. مفيش بيوت مناسبة، فهختار الشقة دي. تعتبر الشقة دي في اول شارع كوفنتري رود من ناحية المطار، في عمارة فاخرة. وعلى فكرة العمارة بتبعد عن المحلات والحديقة اللي انا بصور منها دقايق. اشوف صور الشقة ومعلوماتها وابدأ اعمل اتصالاتي لو عجبتني. وبرضه ممكن اخد جولة في الشارع اللي فيه البيت والمنطقة اللي حواليه. خلوكم معايا للآخر عشان اشوف هل ملاحظين اللي انا ملاحظه في المناطق دي ولا لا. يعني انتوا لو لاحظتوا هتلاقوا معظم اسماء المحلات على اليمين وعلى الشمال اجانب، اسيوية وعربية وبنجالية. الشارع السمول هيث ده اللي هو كوفنتري رود اكتره بنجال. والمنطقة التانية معانا هي منطقة ألم روك وواشوود هيث. طبعا المنطقة دي دقايق من ستار سيتي، ودي لوحدها حكاية من حكاوي برمنجهام. باين كده وأنا بدور وكأنه في شح في السوق بالنسبة للبيوت. على العموم فهنختار المتاح لينا دلوقتي. بعد ما اختار بشوف الصور ومعلومات الفلات او البيت وابدأ اعمل اتصالاتي. وبرضه ممكن اخد جولة في الشارع اللي فيه البيت والمنطقة اللي حواليه. وعلى فكرة يعني انا انصح ان انتوا تتعاملوا مع ايجنسيات انجليزية، لكن طبعا المناطق ديت معظم الايجنسيات اللي فيها اسيوية، الله غالب، لازم تتعاملوا معاهم. على فكرة هم تعاملهم مش وحش قوي يعني، عشان ما تخافوش، يعني هم تعاملهم كويس، لكن هم في الانضباط وفي المواعيد وفي الخدمات اللي بتاتي ما بعد توقيع العقود ما بيبقوش قوي زي الانجليز عنده انضباط وعنده البيت والخدشه، وكل 6 شهور ينط لك ويعمل لك تشيك. دول بيسيبوك براحتك، المهم ما تهدش البيت، ما توقعش السور دوت، ما تبنيش بيت تاني في الجنينه. هي دي الحاجات اللي هم بيخافوا منها. اما مساله خدشه ومساله كده ما بيدققوش قوي، وغالبا لو اسيوي ما بيدققوش خالص يعني. منطقة أستون ولوزيلز هتيجي معانا في المرتبة الثالثة. المناطق دي فيها من مختلف الأعراق والجنسيات، بس بيغلب عليها الأفارقة. المنطقة دي فيها جامعة أستون، وفيها استاد أستون فيلا الغني عن التعريف. هبدأ أدور فيها على اللي يناسبنا، بس زي ما انتم ملاحظين إني مش لاقي فيها بيوت، فهغير البحث بتاعي لمنطقة لوزيلز، ممكن يطلع لي بيت. وهوسع دائرة البحث بتاعتي لمايل حوالين المنطقة. وأخيرا لقيت البيت، بس سعره غالي شويتين على المنطقة، بس اللي يميزه إن هو 3 غرف وحمامين وصالة. أتفرج عليه وأشوف معلوماته، ولو عجبني أعمل اتصالاتي. وفي حاجة مهمة قلناها في الفلوج الخاص بأرقى المناطق في برمنجهام،
هتلاقوه تحت في الفيديوهات، وهو ان البيت الافضل تكون تدفئته على الغاز، لان ده بيفرق معانا في الفواتير. وبرضه ممكن اخد جولة في الشارع اللي فيه البيت واشوف الخدمات اللي حواليه من مدارس ومحلات ومساجد. أو ممكن أعمل بحث بسيط عن أنواع المدارس اللي حوالين البيت وأشوف تقييمها في موقع أوفستيد. إيه بقى مميزات المعيشة في برمنجهام؟ رقم واحد، عدد المسلمين. في ناس هتقول لك ما هو لندن فيها مسلمين، لكن برمنجهام أرخص. برمنجهام تعتبر في قلب بريطانيا، وفي نفس الوقت أسعارها نص أسعار لندن. يعني أنا ممكن أعيش في برمنجهام في بيت أوضتين وصالة وحمام ومطبخ، تبدأ الأسعار من 500 جنيه ل 1000 جنيه. لا، في حين لو عايز أخدها في لندن الأسعار هتكون ما بين 2000 جنيه وإحنا طالعين. ولو أنا عاوز أخد حاجة ب 500 جنيه أو ب 700 جنيه في لندن بتكون استوديو فلات وفي أماكن أي كلام. برمنجهام بيبنوا فيها محطة قطر HS2، دي تعتبر أسرع محطة قطر أو أسرع قطار في بريطانيا. هيتبني محطته هنا في كروزن ستريت في برمنجهام، في وسط برمنجهام. والقطر ده هيربط بين كل مدن بريطانيا وخاصة لندن، هتوصلوها في 40 دقيقة. الواحد يطلع من بيته هنا في 40 دقيقة. فأنا إيه اللي يخليني أروح أسكن في لندن وأدفع 3000 جنيه وفي حين إن أنا ممكن آخد بيت هنا ب 900 جنيه. المنطقة الرابعة بولسول هيث وسبارك هيل، دول منطقتين لازقين في بعض وفيهم 2 من أجمل الشوارع اللي مش هتشعر بالغربة وإنت فيهم أبدا، اللي هما ليدي بول رود وستراتفورد رود. مناطق حيوية جدا، فيها محلات هدوم، مطاعم من أحلى المطاعم وألذ الأكلات الشعبية والعالمية، مساجد في كل كورنر، جمعيات خيرية، مدارس، كل ما يتمناه المغترب في الغربة فهو في الشارعين دول. وقريبة جدا من السيتي سنتر، والعرب غالبا هتلاقيهم منورين ومزينين الشوارع دي نفس نظام شارع كوفنتري رود. مفيش عربي ساكن في برمنجهام ما بيعتمدش على الشوارع دي اعتماد كلي في خروجاته وفي الشوبينج. ودي فكرة عن البيوت في الشارعين دول بس عشان أكون غطيت لكم كل جوانب السكن في برمنجهام. وطبعا في مناطق تانية بس بقى حسب احتياجاتكم، وعشان الوقت ضيق فانا مش هقدر اسرد اكتر من كده، لكن صدقوني انا اخترت لكم افضل الاماكن في برمنجهام. اما بالنسبة للاوراق المطلوبة عند استئجار بيت في بريطانيا فاحنا ذكرناها كلها في فلوج ارقى الاماكن السكنية في بريطانيا اللي ممكن تلاقوه فوق. طبعا انا دخلت على الانترنت عشان اعمل بحث واجيب لكم ارخص بيوت في برمنجهام زي ما وعدتكم، لكن تفاجأت. انا طبعا الفلوج اللي فات جبت لكم ارقى المناطق واغلاها وانظفها وقلت لكم دي نصيحتي افضل اماكن تسكنوا فيها، وفي نفس الوقت قلت ان انا لازم الناس اللي مش عايزه تسكن في المناطق الغاليه، وفي ناس البادجت بتاعها ما يسمحش غير ان هي تسكن في اماكن معينه، اماكن رخيصه، فانا قلت خلاص انزل واصور لكم الاماكن ديت الشعبيه شويه. لكن اول ما دخلت على المواقع الالكترونيه اللي انا قلت لكم عليها رايت موف وزوبلا تفاجأت، وكانت المفاجأة فاكر ان هي على اساس ان هي رخيصه، لقيت اقل بيت ب 850 جنيه. ازاي؟ اخدت وقت في السيرش وقعدت اتساءل هو ايه اللي حصل. من سنه بس كنا بنلاقي البيوت هنا ب 500 وب 450، ممكن واحد ياخد بيت كامل ب 550. بجد حقيقه ايه اللي حصل؟ قعدت اعمل سيرش وتساءلت وعملت اتصالاتي باحبابي والناس اللي حواليا، قالوا لي يا انس المناطق اللي انت بتصور فيها دي واللي انت فاكرها رخيصه بقت هي اقرب حاجه للاير زون في برمنجهام. ومن الحاجات برضو اللي خلت الاسعار في المنطقه الوافدين، الناس بعد البريكزيت ناس كتيره سابت الدول الاوروبيه وقالت فكاك على بريطانيا، يلا نلحق نعيش في بريطانيا وندخل بريطانيا قبل ما الامور تتعقد.
فعدد المسلمين كتر بشكل ملحوظ جدا هنا في المناطق المسلمين، والشركات والمطاعم والمحلات الاجانب يعني اللي هم جايين من اوروبا بقوا بشكل ملحوظ برضو جدا. واظن هي دي من الاسباب اللي هي خلت الاسعار يغلى بشكل غير ملحوظ. وانا تفاجأت جدا لان انا دايما ابعد عن المناطق ديت على اساس ان هي مش نظيفة وكده. بس فنصيحتي لاي حد عاوز يجي بريطانيا وخاصة برمنجهام، يا تلحق يا ما تلحقش. فانا لما دخلت على المواقع الالكترونيه ما لقيتش بيوت، فيبدو ان المناطق ديت ان انت ما فيش حل غير ان انت تنزل بنفسك الشارع اللي انت حابب تسكن فيه وتشوف اقرب ايجنسي بتاع بيوت. وطبعا لكثره الايجنسيات في الشوارع ديت، فانا طبعا مش هقدر اعمل لكم ريكومند لاي ايجنسي، وخاصه لان انا ما جربتهمش. دي لازم تكون يعني على مسؤوليه كل شخص، لان الايجنسيات اللي هنا لازم تكونوا حريصين جدا في التعامل معاهم، فتعاملهم مش ولا بد. بس في كل شارع في ايجنسي. اما عن ايجابيات المنطقه، فانا الايجابيات قلتها من خلال الفلوج وعرض الفلوج، مش محتاج اعيدها. لكن بقى سلبيات المنطقه، اول حاجه ان هي مش نظيفه. فمثلا الناس بترمي زبالتها في الشوارع بشكل غير عادي، مع ان البلديه مخصصين يوم لاخذ الزباله. الاكياس دي لما بتتساب بالشكل دوت، الفيران والقطط بيقطعوها وبتتبهدل، يعني على اخر النهار كده تلاقي الزباله في كل مكان. ودي حاجه يعني احنا نتمنى ان هي تتغير. تاني حاجه بقى يكون البيت غالي وجميل والشارع شكله حلو، لكن المنطقه كلها فيران. دي بجد الناس هنا بتعاني من الموضوع ده. المنطقه بيبقى فيها فيران كتير، فلازم الواحد البيت اللي يروح يسكنه يسال صاحب البيت هل البيت ده فيه فيران ولا مش فيه فيران. ثالث حاجه بقى الانشورنس بتاع العربيه. هنا في بريطانيا لازم كل واحد يعمل تامين على العربيه، ده الزامي. فالتامين على العربيات في المناطق ديت بيبقى غالي جدا، يعني عدد الكلمات في المناطق ديت بيبقى اكبر عدد كلمات في بريطانيا. اكيد في حد هيسالني طب ليه لما اتكلمت عن المناطق الراقيه ما ذكرتش فيها اي سلبيات؟ دقيقة واحدة بس قبل ما تكملوا، عاوزين نوصل الفلوج دوت ل 10000 مشاهدة، وإن شاء الله هنطلع $100. هنختار 5 من المتفاعلين على الفلوج دوت، هندي لكل واحد $20 نبعتها له في أي مكان كان في العالم، بس بشرط إنه يكون عامل لايك وسايب كومنت وعامل شير. وخلوكم معانا إن شاء الله في الفلوجات الجاية، هتكون شيقة وقيمة. وبكده أسيبكم تكملوا الفلوج، فبالسلام يحلو الختام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصراحة هو مفيش سلبيات في المناطق الراقية غير حاجة واحدة بس، إن هي بعيدة عن المساجد، وإن هي حلات الحلال قليلة فيها. بس دي أمور ممكن تتعالج بإن إحنا لو معانا عربية ممكن نروح مكان الحلال، وإحنا مش كل يوم بنعمل تسوق. أما مثلا منطقة يكون فيها زبالة كتير، أو يكون فيها فيران في البيت، أو يكون الانشورنس بتاعها غالي، this is not acceptable at all. المهم انا بصور لكم النهارده من شارع كليفتون رود، فرع من شارع ليديبول رود. ان شاء الله اكون رديت على جميع اسئلتكم. يا ريت تكونوا سبب في نجاحنا بانكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم اول جديد. الفلوج الجاي مهم جدا، بلاش اقول ايه الموضوع اللي هنتكلم فيه، خلوها مفاجاه، بس ان شاء الله يعجبكم وانا متاكد من كده. في حاجة مهمة كمان برضو أنا عايز أقولها، إعلانات الحلقة. إحنا عاوزين بجد واحد أو شركة يكونوا شغالين في السوشيال ميديا، بحيث إن أنا عاوز أطور من القناة بتاعتي. شاكر لكم جدا جدا على التعليقات اللي كتبتوها لي في الفلوج اللي فات. مش عارف اقول لكم انا مدى فرحتي وانبساطي بجد من اهتمامكم الشديد. اتمنى من كل قلبي